تخيل تبقى منبوذ ومحدش بيحبك ولا عندك اي صحاب، وعندك موهبة غريبة الكل شايفها ملهاش لازمة، لكن محدش يعرف ان الموهبة دي هتقلب حياتك كلها وتخليك عندك قوة ملهاش مثيل، قوة اسطورية اقوى من ملك الشياطين نفسه. ده مين ده يا عمنا؟ هو جيرو، شاب زي اي شاب يبان بسكوتة، بس لو زعلته هيحصل الف حكاية وهتدخل معاه في حدوتة. اصل القصة دي بدأت من وهو عيل صغير، فتعالوا يا ابطال العشيرة اعرفكم قصته ايه بالظبط. الواد جيرو من وهو صغير اكتشف انه عنده قدرة عجيبة على التواصل مع كل الحيوانات بلا استثناء، لدرجة انه كان كل يوم يرجع من المدرسة يشتكي للكلب بتاعه انه اتخانق بسبب حيوان اتعرض للأذى، وان محدش حابب يتعامل معاه وشايفينه انه شخص غريب ومش طبيعي. ولكن الكلب بتاعه اداله نصيحة عاش بيها حياته كلها، وقال له ان يمكن تكون مش شبه حد فيهم ولكن اللي انت فيه ده حاجة اسمها موهبة تخليك عايش طول عمرك مميز ومختلف عن الناس دي كلها. لحد ما كبر وخد النصيحة دي حلقة في ودانه وبقى ماشي بيها طول العمر. ولكن طبعا حياة ابراهيم الابيض اللي كان عايشها دي ما كانتش بتيجي مع متسولين المنطقة بتوعه، ولما حاولوا انهم يتكاتروا عليه علم واحد فيهم انها مش بالشكل والوقفة على النواصي. وطبعا الاتنين التانيين اتحمقوا على صاحبهم وما جاش معاهم اللي جيرو عمله ده، قال لهم اللي مش عاجبه يرفع لي حاجبه، وجري عليه والعيال ما ترددتش ثانية واحدة. وبرغم ان 3 على 1 مش رجولة، مشى العيال كلها وهي مبلولة وحالتهم صعبة على الاخر. وبعد خناقة زي دي اي حد هيفتكر انهم عكس اخته مثلا، ولا حتى قلبوا حد حبيبه. ولكن لا يا ابطال العشيرة، كل اللي حصل ده بسبب انهم خوفوا قطة وغراب وحتى ما لمسوش حد فيهم. فالقط جه وقال له والله ما عارف اشكرك ازاي يا عم جيرو على الواجب اللي بتعمله معانا ده، بس الصراحة انا خايف عليك يا عم، عمال تحط نفسك في مشاكل مع خلق الله كلهم، والعيال دي مؤذية ومش هيسيبوك في حالك. فقال له يا عم ما تشغلش بالك، العمر واحد والرب واحد، هي موتة ولا اكتر يعني. المهم انتوا بس خدوا بالكم من نفسكم، لو في اي حوار مع حد فيكم انا بيتي ما يتوه. وكل ده بقى كوم. ولما رجع البيت كان كوم تاني. ابوه عمل له حفلة استقبال من بتوع يوم النتيجة دول يا ابطال العشيرة. قال له انت يا دي فاكر نفسك سبع برومبا ولا ايه بالظبط؟ هو كل يوم حد يجي يشتكي منك ويوجع لي دماغي على الصبح؟ اصحى كده وما توجعش قلبي، انا علمتك فنون الشين القتالية عشان تدافع عن نفسك مش عشان تفتري على خلق الله. فقال له يا عم انا بكيفي، واللي هيدوس لي على طرف هدوس على وشه. ولكن ابوه مش بيتفاهم وشكله كده مجنون على الاخر، واكيد عرفنا جيرو طالع لمين. وقال له بص بقى يا دين، انا اخر مرة هحذرك بالبق عشان بعد كده سيفي هو اللي هيتكلم معاك، وانك لو فضلت بالحال اللي فيه ده وقللت من اسم عيلة أزمة هتشوف مني وش عمرك ما تخيلت انك هتشوفه. فالواد قال له ابويا الله يرضى عليك قول الكلام ده لحد غريب، انا عارف اللي فيها وحافظك. وطبعا الكلام ده خلى الراجل ودانه تطلع نار تقريبا، وطلع سيفه وبقى حالف انه يمشي دماغه في حتة وجسمه في حتة تانية. وبعد العركة اللي دارت بينهم دي جيرو قام زي الكلب يروق مكان البهدلة اللي حصلت. فابوه قال له انت هادي بقى، انا رايح احضر اجتماع جمعية المدينة وشكلي كده مش راجع لحد وقت متاخر، ما تروحش كده ولا كده وما تنساش تقفل الباب عشان عارفك دماغك مش فيك. فالواد قال له اتكل انت على الله، ولو فيها بيات يا ريت تفك عن نفسك يعني. واول ما ابوه فلت رجله من البيت لقى الغراب جاي له جري وقال له انه في مصيبه. فجيرو قال له ما طبيعي يعني اكيد مصيبه، ما اكيد الغراب مش هيجي يعزمني على فرح بنت خالتي. فالغراب قال له ان في قط بيفرفر خلاص وروحه بتطلع في الغابه وما عرفش ايه اللي حصل له. وفعلا الواد ما كدبش خبر وخدها جري وراه في اعماق الغابه لحد ما نفسه اتقطع. واول ما وصل له كان المنظر بشع، القط مرمي على الارض وسايح في دمه بشكل غريب. ولكن الحمد لله انهم لحقوا يوصلوا ليه وهو لسه في النفس. فلما جيرو سأل الغراب على اللي حصل قال له ربنا يا اخويا ما اعرف، انا معدي بالصدفه شفت المنظر ده فجريت عليه. والمنظر اللي القط كان فيه ده خلى جيرو قرر انه لازم يتصرف وما يسيبهوش في الحاله دي. بس لا مؤاخذه بقى هنقطع المشهد الرومانسي ده. مين هناك؟ مين جاله جرأة اساسا انه يقرب مني؟ انا راجو نجم الهلاك الاسود، انا صحيت وفقت للدنيا من جديد ومش ناوي اعدي اللي حصل ده على خير. القط فاق وعينه فتحت على الدنيا من جديد بعد ما كان في تعداد الموتى. ولكن شكل كده الحوار اللي ورا القط ده كبير ومش سهل، بس المهم ان لحسن حظه جيرو فعلا عمل معاك اللي محتاجه عشان يعالج الجرح بتاعه وينقذه. واول ما دخل عليه قال له صباحيا مباركه يا عريس، اخيرا فوق، خد اشرب شويه ميه هتلاقي ريقك ناشف زي الحجر. وطبعا القط بقى قاعد متنح ومش فاهم مين العبيط اللي بيكلمه ده، لا ده كمان بيساله عن اسمه ومصمم ان القط يرد عليه. فقعد ينونو له وطلع عينه شتيمه بالنونوه. ولكن المصيبه بقى اللي ما كانش عامل حسابها ان جيرو فاهم كل كلمه قالها. ولما القط اكتشف انه فهمه بقى مصدوم ومش مصدق ان في حاجه زي كده واستخبى منه من الخوف. فجيرو راح له تحت السرير وقال له خد ياض ما تخافش انا مش عامل لك حاجه. وقال له انا عارف ان المحادثه الاولى ليك مع بشري هتكون مخيفه حبتين بس عادي يعني هتتعود. اما القط بقى عمال يفكر هل الواد ده بشري فعلا ولا ساحر ولا شيطان ولا ايه بالظبط. اما جيرو قال له فشكلك كده هتخليني الجا لسلاح السحر. وفعلا ابن اللعيبه قدر يطلع القط قدامه في ثواني. اصل الاكل الدراي ده مش اي
اي قط يقدر انه يقاوم حلاوته ولا يسيبه يضيع عليه. وقال له طلعت صايع يا بشري، اصل لا مؤاخذه اقرب طريق لقلب القط هو كرشه. فجيرو قال له انت شكلك قط لمد وهتتعبني معاك. فالقط اتعصب وقال له قط ايه وبتاع ايه يا عم ما تصغرناش، انا اسمي راجو وبالمناسبه انا من سلاله المنوك، وعشان ما نتوهش من بعض يا ابطال العشيره فتعالوا اعرفكم ايه هي سلاله المنوكي دي بالظبط. ولان السلاله دي تقدروا تقولوا عليها نوع من انواع الوحوش، وحوش قادره انها تاخد هيئه بشريه او حتى هيئه حيوانات، وفي منهم كتير عايشين وسط البشر ومحدش حاس بيهم، ولكن الاغلب بيفضل العزله وبيعيش وسط الجبال والغابات. فجيرو قال له افترض ان كلامك حقيقي، قول لي بقى ايه اللي يخلي واحد من منوكي زيك كده حاله يتدهور بالشكل ده. فقال له سواء مصدق او مش مصدق هي دي الحقيقه، واللي حصل لي ده كان بسبب اني اتعرضت للهجوم من منوكي تاني، وكل اللي انا فاكره اني بعد الهجوم اللي حصل ده كنت في غيبوبه تقريبا، واول ما فقت لقيت شويه بشر كده ملمومين حواليا وبيطلبوا مني اني اساعدهم، ولكن الصراحه قلت لهم انهم مش جايين معايا سكه ومش عايز اساعد حد فيهم. فجيرو قال له طب يا عم ما كنت ساعدتهم ولا عملت معاهم الواجب، ده حتى الناس لبعضيها وخيرا تعمل شرا تلقى. فراجو قال له خيرا ايه وشر ايه اللي انت بتتكلم فيه يا عم انت التاني؟ اولا المثل اللي انت استخدمته ده في مكان مش مكانه، تاني حاجه بقى اني مش بحب النوع ده من الناس الصراحه، شويه حسالة بيخبوا ضعفهم على حساب قوه غيرهم وحاجه عره على الاخر. بس ما علينا من الرغي ده كله، انا عارف انك في الاول والاخر بشري عره انت كمان، واستحاله تكون مصدق اي حاجه من الحاجات اللي انا قلتها دي، فالحرق كتير ملهوش لازمه. فالواد جيرو قال له ليه بس يا عم، انا ممكن يكون اللي قلته مش منطقي بالنسبه لي، ولكن ده مش معناه انك بتحور يعني، وبعدين يعني انا واحد بيكلم الحيوانات فاكيد شويه منوكي مش هيعملوا لي قلق. اما بقى في نفس الوقت ده كان في بنت غريبه واقفه في المكان اللي جيرو لقى فيه راجو وبتكلم الزعيم بتاعها عشان تديله تقرير بكل اللي تعرفه، وقالت له انا شكلي كده قدرت اوصل لاول طرف في الخيط، لاني في وسط الغابه لقيت بقعه دم غريبه، وبعد التحليل قدرت اوصل انها فعلا من دم راجو، واحتمال كبير انه يكون في مكان هنا مستخبي او حاجه. فقال لها انت كده عملتي اللي عليكي وزياده، ارجعي لي بقى وانا هبعت فريق بحث متخصص للمكان بتاعك ده. ولكن شكل الليله اكبر مما توقعنا، لان البت دي ما كانتش لوحدها في المكان، وشكل في ناس كتير عينها على راجو ومش ناويه تحله. بس لا مؤاخذه بقى هنضطر ناجلكوا الوقت تاني عشان راجو مش فاضي دلوقتي، لان جيرو كان ماسكه في الحمام عمال يحمي فيه، وكان ناقص يطلع كليته يغسلها ويرجعها. وطبعا الموقف اللي هو كان فيه ده بالنسبه لواحد باهميه راجو كان وضع كارثي، لكن جيرو كان عايش اسعد لحظات حياته، لان قال له تصدق يا راجو قعدتي دي بتفكرني بناتشي، وناتشي ده كان كلبي القديم واول كلب عشت معاه فتره كبيره حرفيا، واني وقت ما كنت برجع من المدرسه زمان الدنيا كلها دايسه على وشي وهدومي مبهدله وجسمي كله تعوير بسبب ضرب العيال ليا، الحاجه الوحيده اللي كانت بتنسيني كل ده هو ان اقعد واحمي ناتشي كده، وكل ده كوم وشكره ليا بعد ما خلص كان كوم تاني، ودايما كان يقول لي انك عندك موهبه المساعده، وكانت تفضل تطلب مني ان اشارك الموهبه دي مع كل الناس اللي حواليا. وبعد ما اليوم خلص وفي نص الليل راجو خد قراره، قرر انه يودع جيرو برغم انه عارف انه مدين ليه بحياته كلها. واول ما نزل وقرر انه يبعد عن المكان ده تماما لقى جيرو بيقول له يعني هي المرضيه اللي على المسا دي هتنفع يعني؟ فالقط قال له يخرب بيت العيشه، انا مش سايبك نايم فوق زي الخروف يا عم انت. قال له يا عم مش وقت استغراب، انت فاكر نفسك رايح فين؟ هو دخول الحمام زي خروجه في الزمن ده؟ فراجو قال له رايح فين ولا جاي منين دي حاجه مصر. فجيرو قال له امال تخص مين وانا اللي انقذتك بايدي. فراجو قال له هو حد كان طلب منك المساعده يا عم انت كمان؟ انت قررت تساعدني عشان انت عايز كده، فبلاش والنبي تعيش عليا دور المنقذ عشان مش هياكل معايا. فجيرو اتعصب وبقى على اخ وقال له بقول لك ايه، انا ما اعرفش انت قصتك ايه بالظبط، بس لو فاكر الطريقه دي هتنفع معايا يبقى انت ما تعرفنيش كويس. وهنا كان الوش الحقيقي الراجل ظهر وقال له انت اللي ما تعرفش انا مين كويس يا بشري، كلمه كمان وهخليك اخر حاجه تفتكرها هي السواد اللي هتشوفه مني والعذاب اللي هعيشهولك. انا منوكي من طائفه اكل البشر، والعالم اللي انا جاي منه انت ما تعرفش عنه اي حاجه، فاحسن لك سيبني في حالي وشوف حالك يا ابن الناس. لحد ما سمعوا صوت حد بيقول لهم لا مؤاخذه هقطع القعده الرومانسيه دي. الراجل بتاع الغابه الغريب وصل، وراجو اكتشف انه في مصيبه حرفيا. اما جيرو فقال للراجل الغريب ده شوف يابا انت رايح فين عشان الواحد على اخر ابوس ايدك. فقال له طلبتها ونلتها يا بشري. فجاه الراجل بدا يتحول بشكل غريب، واول ما هجم على جيرو راجو قرر يسحب الراجل ده بعيد عنه عشان ينقذه. وخلاص الواد جيرو بقى في حاله صعبه، نبضات قلبه بتعلى وخوفه بيزيد، وكان في حاله عمره ما عاشها قبل كده، وشكل الغضب اتملك منه وهيخليه يعمل حاجات اكيد انه هيندم عليها. اما بقى عم راجو فكان بيلعب سابق ولاحق مع الراجل اللي قد ضرفه الباب ده، عمال يحاول يهرب من مكان لمكان، ولكن الراجل بيجري وراه كانه كلب مسعور ومش عايز يسيبه. وفي نص الطريق الراجل قرر انه يشغل دماغه، وفي حركه واحده قدر انه يقطع الطريق على راجو وزنقه في مكان الهروب منه مستحيل. واول ما راجو وقف قدامه الراجل قال له ليه الفرهده دي كلها بس؟ خليك حلو وهادي كده وتعالى معايا بالذوق، خاصه يعني اني مش عايز على اخر الزمن اقتل واحد من صحابي. فراجو قال له قال صاحب قال بلاش
تعملهم عليا، انت وامثالك كل اللي هممكم انكم تاخدوا مني كل ذره قوه مش اكتر، وادام عايزين قوتي للدرجه دي يبقى تعالوا خدوها مني بالعافيه. وفعلا راجو بدا يتحرك، وفي مقابله هجوميه شرسه بين الاتنين صعب ان حد يطلع منها سليم. وقبل ما المصيبه تحصل جيرو قرر انه يخلي المصيبه مصيبتين، ونط بسيف ابوه على ايد الراجل الغريب ده، جرحه جرح مش طبيعي. الراجل بقى دمه بيتصفى وعمال ينزف، اما راجو فعمال يقول له ايه اللي انت عملته ده، الله يخرب بيتك هتروح في داهيه. فقال له انك لو مت دلوقتي يبقى كل اللي عملته عشان انقذك ملهوش لازمه. قال له افهم يا حمار، دي مش خناقه شارع ولا مدرسه، دي حاجه اكبر منك بكتير صدقني. بس الوقت كان فات، الراجل الغريب ده الشر ظهر في عينه وبدا انه يتحول بشكل اغرب وكانه وحش مفترس. وبرغم كل ده جيرو واقف قدامه وبيقول له انا جاهز ومش خايف، وان لو الزمن رجع بيا 100 مره هعمل نفس اللي عملته وانقذ راجو، واني حتى لو هرب دلوقتي انت اكيد هتفضل ورايا. فالوحش الغريب ده قال له جدع عياط، بشري ولكن بتعرف تفكر، وكمان عاجبني فيك قوي انك واقف قدامي وحتى مش خايف من هيئتي. بس جيرو قالها بدل المره 1000، والعمر واحد والرب واحد وهي موتة مش اكتر. وفي غمضة عين الوحش بدا انه يهجم عليه، ولما افتكر انه قدر يأذيه جيرو طلع زي الاسد ومستنيه. واول ما حاول انه يهجم عليه حصل اللي محدش كان عامل حسابه، الوحش المفترس اللي جيرو كان واقف قدامه اخترق قلبه بدون اي رحمه. جيرو بينزف وخلاص بيطلع في الروح، وحتى لما قدر انه يفلت نفسه قبل ما يموت كانت خلاص النهايه اتكتب. النجاه من طعنه زي دي شيء مستحيل، حتى المعجزات السحريه تعجز عنه. الوحش بيقول له قلت لك ما تتدخلش في اللي مالكش فيه، ولكن الكلام ما بقاش ليه اي فايده. الكلام مش هيأثر في جثه هامده ولا بتسمع ولا بترد ولا حتى ليها وجود. ولما راجو قرب والحزن والانكسار مالين عينه، الوحش قال له بست يا عم راجو، هطلع جدع معاك واسيب لك جثه البشري بتاعك ده تاكلها ومش هطمع فيها، خاصه يعني ان شكل دمه خفيف وهتبقى وجبه تحليه كمان. ولكن راجو مش قادر يتحمل، وبغضب شديد قال للوحش انا مش عايز اسمع منك كلمه واحده، وعايزك تعرف كويس انك من دلوقتي ميت يعني ميت. وبقى عمال يقول لجيرو والله انا ما كنت اناني، انت افتكرت اني مشيت عشان مصلحتك، ولكن انا مشيت عشان مصلحتك انت يا غبي. وبرغم اني حذرتك بدل المره 1000 ولكن فضلت مصمم انه تحط نفسك قصه اكبر منك بكتير. ايه اللي حصل بعد ما نشفت دماغك وعملت اللي انت عايزه؟ اديك ميت قدام اهو، ميت وخسرت كل حاجه وخسرتني معاك. وبرغم اني دلوقتي ممكن اكلك واستخدم جسمك ده لصالح، لكن انا مش هعمل كده. انا لاول مره هخلي الايه تلف في عالم النور واخليك انت اللي تاكلني. وفجاه راجو اتحول لضباب اسود غريب. الوحش التاني بقى مصدوم وبيقول له بتبيع المنوكي عشان مجرد بشري يا قذر؟ بس خلاص راجو خد قراره، وفي وسط اعصار من الرماد الاسود بدا انه يخترق جسم جيرو بشكل مش طبيعي. حتى البت اللي كانت بتدور عليه شافت المنظر، والزعيم بتاعها عرف انهم في مصيبه. الوحش مش مصدق ان راجو قرر يخلي بشري يتحكم في قوته. جيرو بعد ما كان مجرد جثه هامده قام وقف على حيله وسط قوه عمره ما تخيل حتى انه يمتلكها. كارثه حرفيا. راجو كتب الهلاك على كل المنوكي بتسليم قوته البشري. اما جيرو فمبقاش عارف ايه اللي بيحصل بالظبط، مش فاهم ازاي الجرح اللي في جسمه اتلم بالسرعه دي، حتى الهالات الشيطانيه اللي حواليه مش عارف هي ايه بالظبط. لحد ما راجو بدا يكلمه من جوه عقله، وفجاه الوحش الغريب ده بدا انه يهجم عليه بقوه مرعبه. ولكن جيرو بقى بيتفادى الهجمات بمهاره غريبه هو نفسه ما يعرفش انه قادر عليها، وبقى بيحاول يفهم اللي بيحصل بالظبط من راجو. ولكن راجو قال له مش وقته، والاهم دلوقتي اننا نخلص على الحيطه اللي قدامك ده. جيرو وهو عمال بيحاول ينفد بجلده بقى عمال يقول له ده كله ازاي يعني؟ قال له خد قرار ومالكش دعوه بحاجه، وان ايد العون همدها ليك وهتقدر تعمل ده. فعلا جيرو خد قرار، واول ما الوحش قرب منه هجم عليه، وهالات الشر كونت قبضه دمرت الوحش في هجمه واحده. جيرو مصدوم ومش مصدق، الوحش العملاق اللي كان يعمل منه 3 ولا 4 بقى بيتبخر قدامه زي الرماد. واول ما حاول يفهم من راجو اللي بيحصل بالظبط لقى سكينه مرفوعه عليه، والبت قالت له حركه واحده وهشغل لك الجحش. ولا مش هي وبس، ده كمان الزعيم بتاعها وصل وشكلهم مش ناويين يحلوا جيرو النهارده. واول ما وصل قال له الصراحه ما توقعت كل ده يحصل. فجيرو قال له انت شكلك يا تبع الواد العملاق ده. فالزعيم قال له ليه بس الظن الوحش ده؟ وفجاه ظهر حواليه كميه كبيره من الجنود، وقال له ان احنا مش منوك، وان احنا جهه حكوميه تحت مسمى مكتب التجسس. وطبعا الواد ما بقاش فاهم اي حاجه، وكان الرد عليه من البت قاسي حبتين. واول ما فقد الوعي بقى عباره عن عجينه في ايدهم يعملوا فيه اللي هم عايزينه. وفي اللحظه دي اتشي امرت رجالتها انها تشيل الواد ده وتمشي بيه، ولكن بعد اللي شافوه ده حقهم يبقوا خايفين الصراحه. ولكن هي بنت المجنونه دي قلبها ميت، وجت وسحبته من رجله زي الخروف، ورجالتها بقوا واقفين متنحين. واول ما جيرو فاق لقى نفسه في مكان ابيض فابيض وملهوش اي ملامح. قالك بس انا كده خلاص ودعت الملاعب بدري بدري. ولسه جاي يتحسر على شبابه اللي ضاع سمع صوت بينادي عليه خير اللهم اجعله خير. لقى راجو في وشه انت كمان مت زيي ولا ايه يا عم القط انت كمان؟ فالقط قال له يا عم تنيل مت ايه وبتاع ايه بالخرم اللي شبه زرار القميص اللي في صدرك ده. واول ما الواد بص على نفسه
وشاف الجرح المميت ده فجأة وكأن دماغه جابت شاشة وفصل عن الدنيا تماما. واول ما قام قال لنفسه يخرب بيت امي دي شغلانة، كابوس المنيل ده كمان على الصبح. ولما قام بص على صدره كان مكان الجرح موجود ولكن عليه العلامة الغريبة بتاعت راجو دي. فايتش قالت له صباحية مباركة عروسة، ايه كل ده نوم؟ فاكر نفسك في شهر العسل ولا ايه؟ فقال لها انت مين يا ست باربي انت كمان؟ قالت له ريح انت واستنى على جنبه والنبي. واول حاجة عملتها انها كلمت الرئيس بتاعها وقالت له ان الجثة فتحت عينها اخيرا. وطبعا جيرو قاعد هيتجنن ومش فاهم ايه النيلة اللي هو فيها دي، لحد ما فجأة ظهر راجو في هيئة القط بتاعته ولكن كان عبارة عن هالة شيطانية غريبة. وطبعا اتش اول ما شافت المنظر ده قدامها اتصدمت وكأن دماغها اتجمدت. ولما الرئيس بتاعها وصل المستشفى العيال صوتهم كان خارج بره الأوضة اساسا، فدخل وقال لجيرو حمد لله على سلامتك يا وحش، اي حد غيرك لو كان في الموقف ده استحالة كان يقوم منها. وانت ياض يا راجو طمني عليك عامل ايه صحيح؟ قال له بس ياض انت بوشك ده، وبعدين انت ايه اللي جابك هنا؟ انت هتصاحبنا ولا ايه؟ وتقريبا كده يا ابطال العشيرة راجو خلقه ضيق عن الطبيعي حبتين. المهم ان الراجل ده قال لهم عامة انا اسف ان ده كله ما عرفتش نفسي، انا شيا والبت اللي جنبي دي هي اتشي ودراعي اليمين واحنا كده على بعض من مكتب التجسس السري. فجيرو قال له حصل لنا الشرف والله يا معلم، اتمنى بقى تفسر اللي بيحصل ده عشان انا خلاص جبت اخري. فقال له بالراحة علينا يا عم جيرو هتعرف كل حاجة، وبصراحة انا مش عارف ابدا منين بالظبط بس خليني اسالك لو تعرف الاونيو. قال لهم مش قوي بس سمعت عنهم يعني، وان دول مجموعة من العملاء السريين اللي بيشتغلوا مع شوجو ايدو. قال له عليك نور يا قرد يا ابن القرود، عرفت ازاي؟ المهم بقى ان دول مع الوقت اتحول ولائهم مع الوقت للحكومة الجديدة، ومن ساعتها فضلت المنظمة دي قايمة تحت مسمى مكتب التجسس، ومن ساعتها واحنا شغالين جوه وبره المنطقة بتاعتنا، وهدفنا الاول والاخير هو اننا نلاقي المونوكي ونخلص عليهم. وان في الطبيعي ان المونوكي نادرا لما بيعملوا مشاكل فشغلنا مش كتير، وانت عارف اليومين دول صعبين، فقلنا نقلب اكل عيشنا في حراسة كبار المسؤولين والمنظمات الكبيرة. لحد من كام يوم كده حصل على واحدة من المقرات بتاعتنا هجوم من عصابة من المونوكي، وان الصراحة كده ومن غير ما اكمل الكلام اللي ختمنا عليه جوه المقر ده كان راجل اللي ساكن جسمك دلوقتي. فقال له انا كده قلت لك كل حاجة، اعتقد اقل ما فيها اسال انا كمان سؤال عشان افهم برضه، واهم حاجة تقول لي ازاي حصل كل اللي حصل معاك ده. وبعد ما حكى ليهم كل حاجة حصلت البت اتش كانت عاملة زي البركان اللي بيغلي وعمالة تقول له ان لو دماغك فيها صينية بطاطس ما كنتش هتفكر انك تنقذ مونوكي. فالزعيم قال لهم انتوا سايبين المهم وماسكين في التافه انت وهو، اهم حاجة دلوقتي هو ان عم جيرو ارتبط براجو خلاص، وان المشكلة الكبيرة بقى انكم هتفضلوا مرتبطين بالحال ده طول العمر، وان مفيش اي طريقة نعرفها او حتى سمعنا عنها نقدر اننا نفصلكوا بيها عن بعض. وعشان كده الحل الوحيد عشان نحميك من المونوكي اللي بيطاردوا راجو دول اننا ناخدك نحميك. فجيرو قال له لا سمح الله يعني حد قال لك اني ما عنديش حياة؟ فالزعيم قال له لا يا عم ما تقولش كده، انت كان عندك حياة بس خلاص احنا قدمنا للشرطة بلاغ بانك مفقود، وما تفتكرش اننا ابطال من بتوع السيما، انا مش سوبرمان لا مؤاخذة هلبس هدوم الداخلية على البنطلون، احنا بشر زي اي بشر وبنعمل اللازم عشان المصلحة العامة. وبعدين انت مش عيل صغير، انت المفروض تتحمل مسؤولية اللي انت عملته وما تحاولش تعمل حاجة كده ولا كده. المستشفى دي تبعنا والحراسة مشددة عليك في كل مكان. وطبعا الواد بقى مصدوم وعمال يتحايل عليهم ولكن ولا هم هنا. واول ما سابوه لوحده الواد بقى قاعد بيكلم نفسه ولا المجانين وعمال يقول وربنا ده ما اي حاجة الا حبس انفرادي. قال لك حراس قال ده انا لو حرامي غسيل مش هيعملوا معايا كده. فراجو قال له بقول لك ايه يا عم انت جاي تاكل دماغ ابونا ولا ايه؟ محدش قال لك تنقذني يا عم. فقال له ما هي ناقصاك يا عم راجو انت كمان، مش ناقص الا قلت يديني محاضرة في ام الليلة المهببة دي. قال له يا عم ولا تديني ولا اديك، انا بقول لك ان اللي بتعمله ده كله ملهوش لازمة، وانك هتقعد تندب حظك وهم هيعملوا اللي هيعملوه حرقك ده كله مش هيفرق معاهم في اي حاجة. وبعدين انت فاكر ايه يعني؟ انت شايف ان شوية الشباشب اللي كانوا واقفين معانا دول عندهم قلب اساسا؟ تبقى راجل لا مؤاخذة بريالة لو فاكر انهم هيعملوا حساب ليك ولا الخطرة ده، غير بقى انك كل ده كوم وانك لسه هتعيش في قرف المنوكي اللي مخصمين معايا دول كوم تاني، لانهم عارفين اللي فيها وعارفين انهم هيضطروا يواجهوا المكتب فيعملوا اي حاجة تتخيلها او ما تتخيلهاش. فالواد جيرو اتجنن واتعصب على الاخر وقال له يخرب بيتكم كلكم، كل الناس بتتكلم انها فاهمة كل حاجة وتقول لي اعمل ايه وما اعملش ايه، اشربوا من البحر انا هعمل اللي انا شايفه بس، واني خلاص قررت امشي طريقي وعلى كيفي. فراجو قال له هتروح فين وتستخبى منهم يا اسك اخواتك؟ قال له لا ما انا مش ههرب، انا هطلع كلهم كلهم علقة تعرفهم مين هو جيرو. وفعلا مفيش دقايق والحراس سمعوا صوت غريب في الاوضه، واول ما فتحوا الباب ضربت في وشهم ماسوره من الغربان غريبه، والواد فتح على الرابع وقال لهم سلام يا ولاد العبيطه. والحراس بقت مش عارفه تتحرك بسبب الغربان اللي عماله تنقر فيهم، والوضع كان مصيبه بالنسبه لهم. اما عم جيرو فكان خلاص خلع وبعد عن المكان
المكان تماما، وجمع الغربان اللي ساعدته دي وقال لهم وربنا انتوا اجدع من السقا نفسه، وانا عندي وعد ادي الاكل بتاعكم كلوا وروقوا على نفسكم ومحدش يحرم نفسه من حاجه. فراجو قال له يلا بقى يا عم اسد الغابه انت اللي مش فارق معاك حاجه. قال له ريح دماغك انت بس وانا هتصرف، بس الاهم ان في حاجه لازم اعملها قبل كل ده. وفعلا خد راجو وطلع على البيت بتاعه. قال له اصل الصراحه كده انا مش عايز الحاج يقعد قلقان عليا. فراجو قال له والله انت عيل محترم، بس تفتكر بقى هيصدقك لو قلت الحقيقه؟ قال له يا عم ده جدي اكيد هيصدق، انت ما تعرفوش ده دماغه لاسعه زيه زيي. ولسه داخل لقى الحاج وراه وقال له اهلا بالسنيوره بتاعتنا، كنت فين يا شمام يا صايع لحد دلوقتي؟ فجيرو قال له والله يا حاج ما اكدبش عليك يعني حصل كام حاجه كده، وشرح الحوار ده معقد شويه. فمن غير ولا كلمه سابه ومشي. فالواد قال له انت رايح فين يا عم انت كمان انا بكلمك؟ قال له تعالى ورايا يا شبشب انت من غير ما اسمع لك ولا كلمه. والواد بقى ماشي وراه زي الجزمه مش بينطق من مكان لمكان، عمال يقول له يا عم طب فهمني احنا هنخلص الحوار ده امتى ولا هنوصل لفين اساسا؟ فقال له لا ما تقلقش احنا خلاص وصلنا في مكان محدش يقدر يحوشني فيه، وبواحده غشيمه عليها القيمه اداله في وشه لحسه التراب. فالواد قال له طب ليه الغشامه؟ طيب خليني احكي لك اللي حصل يا حاج. قال له بلا حاج بلا زفت، انت فاهم اللي عملته ده مصيبه عامله ازاي؟ فقال له يا حاج والله كان غصب عني ولسه جاي يحكي له. قال له ما تحكيش انا عرفت كل حاجه، كمان عرفت ان في منوك استولى على جسمك، ده انا حتى عارف ان مكتب التجسس قلب عليك الدنيا دلوقتي. فالواد اتصدم وقال له انت ايه يا عم مخاوي ولا ساحر ولا ايه بالظبط؟ عرفت كل ده ازاي وامتى؟ قال له هو ده اللي فارق معاك يا جاهل يا عديم المسؤوليه؟ بس على العموم انا كنت عضو سابق في مكتب التجسس، ولما اقول لك اللي انت فيه ده مصيبه لازم تفهم اني مش بكبر الموضوع. وفي اللحظه دي راجو اضطر انه يظهر عشان يحسن الموقف ده شويه ويلم الدنيا. فالراجل قال له انت بقى يا عم راجو مش كده، فعليك انت تظهر قدامي بعد ما خدت الواد اللي من لحمي ومن دمي مني، بس العيب مش عليك، انا اللي معرفتش اربي وطلعت واد عره زي ده، ولكن احنا لسه فيها وانت قدامي وانت لسه قدام اهو، فخلينا اصحح الغلطه بنفسي. وفعلا عم الحاج استعد للقتال وبشكل مرعب وعينه بقت بتشع شر واستحاله يكون ناوي يهزر. ولسه الواد جيرو جاي يقول له اهدى يا عم الحاج اللي انت بتعمله ده ما يصحش، ولكن الراجل ما تفهمش ونط اداهم واحده سوبر سوبليكس ونزل عليه كان ناقص يخرم الارض ويطلع منها بترول. فرجا قال لجيرو يخرب بيت معرفتك يا اخي، كان لازم يعني بر الوالدين ينقح عليك وتجيبنا للمجنون ابن المجانين ده. قال له ريح ياض وانشف كده، احنا لسه بنسخن وانا متعود على الوش ده منه من سنين. ومفيش غمضه عين والراجل كان اتبخر من قدامه وبسرعه مش طبيعيه بقى نازل في جيرو ضرب ما كلوش حمار في مطلع، والواد اتشخرم وبقى بيجيب دم من كل حته. وقال له مش قلت لك انت عار على العيله؟ فنون القتال اللي العيله دي كلها ورثتها هي دي النتيجه بتاعتها، ومش بس قادره تقتل البشر دي قادره تخلص على المنوك اللي جواك كمان. ولو فاكر اني هتردد ثانيه واحده ان اقتلك تبقى غلطان. وجري عليه وفي هجمه قاتله راجو قرر انه يشكل حاجز دفاعي يحميه بيه، وراجو بقى عمال يقول له فوق يا غبي جدك هيموتك بجد، ولكن انا معاك ومش هسمح له يعمل كده. فجيرو قال له اياك تفكر تتدخل تاني، وانا قلت لك انك ما تظهرش ولا تتدخل في اي حاجه لحد ما انا اللي اقول لك. وفعلا راجو اختفى اول ما قال له. شكل جيرو ناوي يقف بطوله ومفيش اي حاجه فارقه معاه، واللي بيحصل ده ما كانش غريب على ابوه، لان الواد جيرو من يومه وهو عامل زي القرد وعندي، لدرجه انه لما كانت بتقفل معاه يساعد حيوان كان بيطلع له بنفسه فوق الشجره عشان ينزل في امان. ولولا ابوه كان دايما محاوطه بسبب خوفه عليه كان زمان الواد جيرو ده مات ناقص عمر من بدري. وابويا ما كان بيحاول انه يفهمه الصح من الغلط، حتى لو ده كان بيضطر انه يبقى عنيف اوقات كتير، بس طبعا جيرو عمره ما فهم ان كل ده لمصلحته وبسبب خوفه عليه مش اكتر. ودايما بعد كل خناقه ومشاكل مهما كانت حجمها كان دايما بيحاول انه يحسسه بالحب والخوف ده عشان ما يخسروش بعض ولا يبقى بينهم كره دايم. ولحد اللحظه دي فضل ده موجود. وابوه قال له اخر مره هقول لك ان دي مش مجرد غلطه صغيره وهصالحك بعدها، انا بحبك وبخاف عليك، ولكن النهارده قررت اني ما اعديهاش الا بالدم، وانا مش بعمل كده عشان بكرهك، انا بعمل كده عشان العالم اللي انت دخلته ده مفيش فيه الا اختيارين، يا تقاتل للنهايه يا تغرق في دمك وتموت. لازم تعرف اني جاي من هناك وبقول لك انت ادام رجلك بقت في المكان ده ايدك وروحك هيتلطخوا بالدم طول حياتك، هتعيش تقتل وتصارع كانك في غابه عشان لو غفلت ثانيه واحده هيموتوك. دي الحياه اللي انا عشتها وكنت عايز ابعدك عنها واحميك منها، كل اللي كان نفسي فيها احافظ عليك قبل ما رجلك خط الجحيم. فجيرو قال له حقك يا حاج، انا عارف اني غلطان وغبي وساذج كمان، بس تعرف حاجه برغم كل ده انا مش ندمان على اي حاجه عملتها، وزي ما دخلت في اللي ما يخصنيش وعملت مشاكل كبيره انا برضو اللي هفهم كل حاجه واخرج نفسي من المشاكل دي. واول ما قال لابوه كده الراجل اتعصب وقال له انت عمرك ما هتفهم، وجري زي الوحش وكانه كلب مسعور عشان يكسر له عظمه ويعلمه الادب. الواد جيرو ما تهزش لو خطوه واحده ووقف قدامه زي الجبل، ومن قوه الضربه الواد بقى عمال يجيب دم من كل حته وكانه بيتخانق مع ابراهيم الابيض. وراجع عمال يقول له انت بتفكر ازاي ياض انت هيموتك لو فضلت واقف كده. فابوه قال له انا هقول لك. جيرو عايز يثبت له انه بقى قوي وقادر يتحمل مسؤوليه
مسؤولية نفسه، ولكن ما يعرفش انه مهما حصل هفضل شايفه نفس العيل الصغير عديم المسؤولية الضعيف. فجيرو قال له عندك حق، وزي ما قلت اني مش كفاية واني ضعيف، ولكن احب اقول لك اني ما بقتش لوحدي من النهارده، وان انا وراجو بدأنا الطريق ده سوا وهنخلصه سوا ونساعد بعض. وطبعا ابوه بقى واقف متنح قدامه ومش عارف يقول له ايه ولا ينطق بكلمة واحدة حتى. الراجل مستغرب، هل ده فعلا ابنه اللي هو يعرفه ولا العمر جري بيه وبقى قدامه شخص ما يعرفوش؟ وعشان كده الراجل قرر يستسلم للامر الواقع. قال له زي ما انت نفس الواد العنيد اللي دماغه ناشفه وعايزه ضرب الجزم، بالصراحه كده انا اقدر اقول لك دلوقتي ان انت فزت، وشكلي كده محتاج اعيد حساباتي، لان بعد السنين دي كلها اتوقع انا الطرف اللي هيكون محتاج يتغير ويبقى اقوى. الطريق قدامك اشارته خضرا يا جيرو، اعمل اللي انت عايزه وعيش الدنيا على كيفك، وانا مش ناوي اقف في طريقك من هنا لحد ما الموت يفرقنا. وفي اخر اليوم وبعد يوم زي ده كان محتاج دش ينسيك الكابوس اللي كان عايش فيه ومش راضي يخلص ده. فراجو قال له لا مؤاخذه بس هقطع دش الصباحيه بتاعك ده واسالك، انت ناوي تقعد زي خالتي كده كتير؟ شكلك نسيت المصيبه اللي احنا واقعين فيها والدنيا مقلوبه علينا بره دي. قال له بقول لك ايه يا عم راجو، ما تعكننش اللي خلفونا على المسا، ما بقاش طالع عين امي بره البيت كل ده وتيجي انت تقعد تقطمني في الحبه اللي برتاحهم عشان عقلي ما يطيرش مني وما تجننش. وبعدين انا الصراحه عايز اتاسف لك يا راجو، انا حاسس اني عملت لك مشاكل اكبر من اللي كانت عندك وبوظت لك الدنيا على الاخر. فراجو قال له يا عم هي جت عليك، ما هي كده كده بايظه، ده انا من يومي حظي شبه وش رجلي ومنيل على الاخر، بس كل اللي عايز اقوله لك انك لازم تعرف ان لكل شخص حدود، وانت باللي بتعمله ده بتدور على باب الموت بنفسك وبتخبط عليه ومصمم انك تدخله باي طريقه. وما تفتكرش اني خايف عليك، انا ماليش في التلزيق والكلام ده، انا بس مش عايز انقاذي ليك واني لبستك طول حياتي ده يروح على الفاضي بسبب غشامتك. فقال له والله يا عم راجو انت عسليه وانا حبيتك، وبرغم اني مش عارف انت عباره عن ايه بالظبط، لكن كل اللي اعرفه ان مصيرنا دلوقتي بقى واحد، وشكلنا قدامنا طريق طويل مستنينا وهنمشي سوا. اما ابوه في اخر اليوم كان بيكلم حد في التليفون وكان بيتفق معاه ان في عربيه هتوصل لحد البيت عنده عشان تحل له المشكله دي، والحد ده ما طلعش غريب ولا حاجه، رئيس مكتب التجسس هو اللي طلع بيتكلم معاه وقال له الصراحه يا حاج انا اول ما عرفت انه جالك البيت قلبي ارتاح، والصراحه كده انا الواد ابنك ده يلزمني، اصله بيفكرني بيك، شخص طموح ودماغه ناشفه ولما بيحب يحقق حاجه بيحققها، وانت عارف بقى في شغلانتنا دي الحاجات اللي فيه دي كلها هي المطلوبه. القصه وسعت مننا على الاخر يا ابطال العشيره، مكتب تجسس ووحوش وقوات وقدرات غير عاديه. فتفتكروا فعلا جيرو هيوافق انه يكون واحد من اعضاء مكتب التجسس ولا هيكمل طريقه لوحده زي ما بدا؟ عايز كل بطل من ابطال العشيره يقول لي توقعه للي جاي، عشان اللي جاي فوق الخيال ودمار حرفيا. ولو عجبكوا الحكايه ما تنسوش تعملوا لايك وتفعلوا زرار الجرس عشان تبقوا اول ناس شافت الاجزاء الجديده، والاهم من ده كله ما تنسوش تعملوا اشتراك عشان نوصل لل1000 بطل وبطله في اسرع وقت. خلاص اللي باقي مش كتير، وعارف انها مش صعبه على ابطال العشيره، رجاله وبنات العشيره. اشوفكوا الانمي الجاي.